ايوه موبايلي النهارده يوم رايق جوي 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 جوي. ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ كل ده الرسايل دي، هو انا بقيت معارف كتير كده؟ نفتح. يا خبر بيت ابوك، يا نهار ابوك مش فايت يا عيني ده اتصدم. كل دي مخالفات، 20 مخالفة، حزام، تليفون، سرعة، ده اتهمك اخبر يا زفت الطين انت. يا نهار ابيض لو اتصورت، يا نهار ابيض لو اتصورت، ده ابويا الحاج انفخني يا نهار ازرق. اعمل ايه طيب؟ اعمل ايه ولا الاقي ايه؟ ده انا كلت مخالفات قد كده. لا ومتصور بعمله كده اهو. بتصور بعمله كده اهو. ده انا عامل فوتو سيشن هجيله كل رساله على الموبايل. يا نهار ازرق يا نهار اسود. انا هكلمه وكاني بطمن عليه لحد ما يجي لي لحد البيت هنا. يلا يا ابني سيحة. ايه ده اهو ده قاعد فيها. يا نهار ابيض، ده ارد ولا ما اردش؟ ارد ولا ما اردش؟ الو ايه يا حبيب قلب ابوك؟ عامل ايه يا حبيبي؟ يا حجوك انا بخير يا حبيبي الحمد لله. انت عامل ايه؟ انت وحشني اكتر يا حجوك. انت عامل ايه يا حبيبي؟ وحشتني خالص يا واد يا سيحة. ومن انت فين يا حبيبي؟ وحشتني قوي. طمنا عليك. انا خارج مع اصحابي كده، قاعدين شويه مع بعض كده، وخلص راجع البيت على طول، يعني مش هغيب. ماشي يا حبيب قلبي، اسهر كده وافرح براحتك وانبسط قوي، وعايزك تفرفش عن روحك يا حبيبي، واقعد انت واصحابك وزقطط. تاني هخليك ألفت. انزل واطلع يا اخويا، فرحني. انبسط. وبعدين عايزك تجيلي على طول، بس على الاقل من مهلك يا حبيبي، وخلي بالك من نفسك ماشي يا حبيب قلبي. اعمل نفسك ميت. ماشي حاضر. طب بقول لك ايه، مفيش حاجه حصلت؟ انت كويس طيب؟ يعني في رسائل جات لك؟ فيش اي حاجه خالص يعني؟ انت تمام؟ حاسك كده في حاجه؟ ايوه يا حبيبي، فيه ان ليله امك طين النهارده ومش معديه على خير يا زفت الطين. 27 مخالفه. ده انت لو كنت ماشي بتجر ومش ده لا واحد اعمى كان هياخد باله مش هجيب كميه المخالفات دي يا زفت الطين. 27 مخالفه. انت عرفت؟ يا نهار ازرق. امال كنت فاكرني مش هعرف يا روح امك؟ ده بسم الله ما شاء الله. مش انا ده العربيه اللي خدت المخالفات، مش انا. لا انا ماليش دعوه، العربيه هي اللي كانت بتجري. ده انا دي سنه البنزين على طول كده. انا مش انا. السرعه لا انا ما جريتش، تعدت العربيه المخار، فالعربيه اللي كانت بتجري. انا مالي ده عربيتك. ده انت عامل لي فوتو سيشن يا روح امك، 27 صوره. لا بس بقول لك ايه، شويه صور قلاجه. ايه رايك في الصور؟ جامده صح؟ 27 صوره عامل لي فوتو سيشن كده اهو وكده. انت بتتمنظر يا روح امك، بتتعايق في العربيه يا روح امك، بتاخد لي مخالفه وانت بتضحك. ده انت يوم ابوك تين. طب يوم ابويا تين بقى. انا مالي انا بقى، ما يخليها ربنا بقى لما اجي بقى. مش انا، انت وعربيتك بقى مع بعض، استفلوا مع بعض، انا ماليش دعوه. اهم حاجه انا كنت حلو في الصور عشان اخدها انزلها على السوشيال ميديا بتاعتي كده، وابيع بقى باصحابي بقى، وانا شكلي حلو. اقول لك مين اللي جامده وما تزعلش؟ هي ده انا هعمل لك النهارده فوتو سيشن ما خدوش حمار في ملقط. هعمل لك فوتو سيشن بتاع انا بقى بكاميرتي انا. عارف بقى الكاميرا بتاعتي بس الكاميرا هتعلم على وشك، بس لما تجيلي فوتو سيشن يروح امك. انت فاكر نفسك عريس وبتتزف؟ ده انا هطين عيشتي اللي جابوه يا حبيبي. انت المفروض تفرح لي. ده انا واصحابي كنا طالعين تحدي على احسن صوره في المخالفه.
انت بتهزر يا حجوج، انت المفروض تفرح لي في الموضوع ده. وبعدين يعني مش لازم اصيطك كده وراك على الفضائيات كده ولا عربيه ابويا اهي، عربيه ابويا اهي، عربيه ابويا اهي. المال الحلال، المال الحلال اهو، المال الحلال اهو، المال الحلال اهو. العفش بتاعي اهو، العفش بتاعي. يلا يا تافه يا ابن التافه. وتظهر كده على الفضائيات كده وتبقى فاهم انت كده حمام منوره كده بقى اخر مدير وبتاع. ده انا بصيادك يا عم. ايه ده؟ ما انا فرحت لك، انا فرحت لك جوي، بس الفلوس اللي هتدفع في المخالفات دي هطلعها من ميتين اهلك النهارده يا ابن ماشي، مش هشتمك غور من وشي ولا مستنيك، عارف؟ مش هحلك. انت لو ابن ابوك خاف تيجي النهارده عشان مش هحلك. غور. انا سايبك براحتك، انا سايبك براحتك، هيتحرق دمك كل شويه. ايه ده؟ غور؟ انت عارف السكه في وشي. ادي بقى القمص بقى، دي الناس القماصه بقى، مش عارف انا بتقمص من ايه يعني. فيها ايه لما اجيب لي 27 30 40 مخالفه يعني؟ طب استنى عليا بقى لما اجي وانا مروح بقى اخد لك 30 40 مخالفه تاني. ماشي ادفع، ما انت قلبك قد كده، ادفع عشان تحرم تعاقبني تاني. اروح اخش البيت افتح بالراحه ولا من شاف ولا من دري. شكله نايم. اهلا بالمنور الفضائيات. ايه ده؟ هو انت بتطلع امتى؟ اهلا، انت اتشرفت. اهلا اهلا يا اخويا. ايه ده في ايه؟ اهلا يا اخويا. ايه يا عم اهلا يا حبيبي. انت لسه شفت حاجه؟ ده انت يومك كتير النهارده. الحمد لله ما جاتش. تعالى لي. ايه ده؟ ليه جابني؟ انا راجع تاني.